بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يكون لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس جميعا. يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تبنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكروك وظهر أمرك وغلب قدرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا يجدون لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من العمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت وتجمعت بجهلي وسكنت إلى قريب ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من
قادح من البلاء قلته، وكم من عثار وقيته، وكم من مكروه دفعته، وكم من ثناء جميل لست أعلم له نشرته. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي، وقصرت بي أعمالي، وقعدت بي أغلالي، وحبسني عن نفعي بعد آمالي، وخدعتني الدنيا بغرورها، ونفسي بخيانتها. وبقالي يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وشرعي. نرجو إلى الله ولا تفضحني بخفي من طلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في الأحوال كلها رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي، ولم أحترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القرار، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك، وخالفت بعض أوامرك، فلك الحجة علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك، وألزمني حكمك وبلاغك. وقد أتيتك يا إلهي وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري، وفكني من شدي وثاقي. يا رب ارحم ورقة جلدي ودقة عظمي، يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتربيتي. هب لي ابتدائي كرمك وسائف برك لي يا إلهي وسيدي وربي. أتراك مهذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد من طلع علي قلبي
إنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي. فكيف بي وأنا عبدك ضعيف الذليل الحقير مسكين مستكين، يا إلهي وربي وسيدي ومولاي ضج إلى الله لأي الأمور إليك أشكو، ولما أضج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم طول البلاء ومدته، فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وأني صبرت على حر نارك، فكيف أصبر على النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيجا عاملين، ولأصرخن إليك صراخا مستصرخين، ولأبكين عليك بكاء فاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين بأحلى الأصوات، يا غياث مستغيثين، يا غياث مستغيثين، يا غياث يا حبيب قلوب الصالحين، ويا إله العالمين، أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد المسلمين سجن فيها بمخالفتك وذاق طعم عذابها بمعصيتك، واحمل سائر أطباقها بجرمه وجريته، وهو يضج إليك ضجيجا مؤمل برحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي، فكيف يبقى في العذاب؟ وهو يرجو ما سلف من حلمك، أم كيف تظلم النار وهو يأمل فضلك ورحمتك، أم كيف يحرقه نذيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه، أم كيف يشتعل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه، أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت
وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائي والشاهد لما خفي عنه، وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته، وأن توفر حظي من كل خير تنزله أو إحسان تفضله أو برا تنشره أو رزقا تبسطه أو ذنبا تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا ربي يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك أمري، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بضري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي جميعا يا رب. قم أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا، وأعمالي عندك مقبولة، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي يا رب. قوم على خدمتك جوارحي، واشدد على العزيمة جوارحي، وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في المبادرين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرده، ومن كادني فكده، واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك. وجدني بجودك وعطف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك على الإجابة، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عثرتي واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا رب نصبت وجهي، وإليك يا رب مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريعا رضا يا سريع اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء. يا صادق الدعاء، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين فضلا، يا عالما لا يعلم. صل على محمد وآل محمد، وافعل بما أنت أهله
كثير. توجهوا إلى زيارة الحسين